أنا ابني مصدوم في مستشفى الخمسين. أنا كنت بالبلاد قرية عدن جود. اتصلوا لي قالوا ابنك صدم في مستشفى الخمسين. طلع وصلوا عين ابني مضرور يطرش دم. وصلوا طريق لقطني المرور ويمسكني ويقول ستبصم على النص. ويقولوا على خلينا نشعين ابني. قال لا ما بقول له تبصم على النص. ويقولوا خلينا نرجع الله خلينا نشعين ابني. قال لا بصم على النص. ويقولوا ما نبصم على النص. يقوم بالقطني إدارة المرور حبسني من الصبح لا مغرب. بعد رجعوا ناس توسطوا هذه خرق. وصلنا عين الابن يطرش دم ويعني بحاله مكسور كله مكسور ويطرش دم. أنا عند الله وعندكم كيف يعملوني؟ وذا الحين ابني محجوز بالمستشفى. احنا شنو في شهرين. جوك خرج ابني ولا خلوني خرج ابني. ما عيال لا زادوا شلوا علي الجنبية والمسدس لا خرجوا ابني. والسيارة حق الصادم مكانه بالمسمى بالمستشفى. هذول عادوا له ظهر السيارة حق الصادم لا تسلموش المسدس ولا جنبيه ولا جنبيه شلموه والمسدس خرجوا ابني ما رضوش. والسيارة حق الصادم عندهم واكتشفنا إن الصادم يشتغل بالصيدلية حقهم. الذي صدم ابني يشتغل بالصيدلية حقهم. ولا أقدر الحين أنا وصلكم وصلك عيالكم. أنا مضرور. أنا الآن بحالة الآن بعك حقي الذهب رهوان البنادق بعك كوهن بعك بصائر بعك ذهب الجيران ذهب خوالاتي ذهب عماتي. الآن أنا خاسر يجي 6 مليون 6 مليون خاسر من ذلك اليوم لليوم. أنا أصرف وأعالج الابن. أنا بفواتير معي بالمستشفى ويثبت لكم الفواتير يثبت لكم الفواتير الذي عالجوهن مع الصرفة مع كل شيء. أنا خسران. أنا خارجوني من هذا مستشفى الخمسين ظالم. مستشفى الخمسين ظالم. دحين جنبيتي هناك ومسدسي هناك والأرض يخارجوني. الآن أنا عكر مؤكل خارجوني. الله يخاركم. أنا أبو مدهش الذي صدم ابني محمود علي العماد. طلعوا كنا يوم اتصلوا لي قالوا لي ابنك صدم في صنعاء. أنا طلعوا اليوم الثاني قلنا لهم كيف الابن ده؟ قالوا بخير. قالوا قلنا لهم الصادم اين جاء؟ قالوا الصادم شلوا شلوا مستشفى الحكومي. قالوا لا. قال الصادم شلوا مستشفى الخمسين. قلنا لهم هناك مستشفى الخمسين غالي. قالوا الصادم قال انه تبعوا المستشفى شلوا هناك. طلعوا كنا اليوم الثاني لا هناك وصلك على المرور باب المستشفى. لقتني المرور ولا هناك فوق الماساه ومدير المستشفى موجود. وقال لي الآن جاء وقلت ادخلوا عين ابني. قال الآن حل قضية بينكم. الآن تبصم على النص ولا الحبس يديك. يا خبرة يا ناس يا مسلمين خلوني أعين ابني ينزف دم ابني مكسور. قالوا لا إلا يا بصمك على النص وإلا الحبس يديك. لقتني منك قلت له ما نبصم على النص. لقتني والحبس. احتبس من الصبح لا مغرب. وبعد هذا جاء عمي عبده والشيخ الخلاني خرجوني. وصلت للمستشفى أجي والابن بالعناية يعني الأكسجين فوقه ومكسر بحالة. اليوم الثاني قالوا قفل عليك الحساب. فتح الحساب الصادم فتح الحساب وسعى في ابني فتح الحساب. واليوم الثاني قفل علي الحساب. من اليوم الثاني وأنا أعالج لليوم هذه. أنا كل يعني رهوان بنادقين بعك بنادق بعك ذهب رهوان كل بصائر. السلف من الناس كلهم. السلف من عماد 2 مليون و500 بن علي بن علي. بعد هذا كله قام جلال عمي عبده والشيخ زروا على الصادم ماذا على أساس يحاسب المستشفى. جلال الذي هو تبع المدير حق المستشفى اللي هو بالمستشفى جلال يلقطني ويقول لي اتركهم هذا نصابين هذا سرق هذا جاء علي أنا كخارجك أنا بوجهي فلت لهم. وقول لهم ما جلال ما يصلحش. قال وجهي لك وجهي وعهد الله وراس عيالي مالي مخرجك. فإنه وأنا بعدك حتى أنا على قطع راسي هذا ما حكمك علي حتى على قطع راسي أنا بعدك. يقوم جلال قال لي خلاص أنا أحكم عليك من الحين ثلثين فلوس. عندنا اللي ما يمشيش بعد الرجال مش رجال بعدك يا جلال.
مكنني الاسبوع الاول والثاني والثالث 3 أسابيع ويمكنني. بالاخير قال لي سمعت اقول يا اخي يا جلال القضيه حقك طويله، شو اللي بني جوا المستشفى وانا تدي له خيمه وخيمنا على ولك الان تتكاثر فوقي البيس. قال لي ماشي لك وجهي ولا خلاك نولي النيابه؟ قال النيابه عليا، النيابه عليا يا جلال خلاني شو النيابه علي قضيته. قال النيابه بوجهي عليا النيابه، انه له خلاص بعدك كل شيء بوجهك، قال دقن بيتك وانا لك وجهي ان انا شخرج ابنك. سلم كله انا على نيتي سلم كله الجنبيه. وبعد هذا قال لي معك بالبيت، قلنا له معي الا مسدس فقط لا غير، حق واحد جاري، اما حقي والله حلف كل يميننا مع عدل المسدس حق واحد جاري. قال لي خلاص اده، قلنا له اتفضل يا جلال هذا المسدس خرج ابني. قال لي مع ابوك بالبيت سير ادا بندق ودا ضمين تجاري وكل لولا هذا. قال نعم. قلنا له معي عمي عبدو انا على نيتي مكاني على نيتي، معي عبدو من البنادق مع ابوش ولا انا عند عمي عبدو ولا نعين ضمين تجاري. قال لي عمي انت مجنون، جنبي ومسدس ودافع فواتير معي فواتير بمليون و500 دافع فواتير وعالك انت والان عادك تجاري انا ما اشتغل. وبعد هذه انا بالمسجد اتي الله ناس ما اعرفهم شرع الناس هذول عاملين خير، اشكي لهم القصه نفس ما اشكي لكم الحين. قاموا عملوا لي مقطع فيديو، قام انتشر المقطع الفيديو وانا بالمستشفى اصلي بالجامع حق المستشفى المدرك اللي جاء مو عملك يشلني. اخر عصام الحميري اللي هو بالمستشفى يلقطني ويقول ها نسيت المقطع الفيديو الان احبسوه جنب الماطور بالزنجه يعني بالحبس المستشفى. وعلي بالاثبات بهذا كلها بالدلائل هذا حق جلال بالاثباتات بالفواتير بكل شيء خاصه على المستشفى وكل شيء. وعاد يثبت لكم مرة هناك هذيك لي 2 سنين مرجومه محجوزه بحق الزلط فاطمه علي الحمادي بدون اسمه 9 اسمه موجوده. وانا وصلكم عيالكم انا عند الله وعندكم انا مظلوم. هذا ناس لعبوا من عند الصادم. واكتشف لنا السواق الذي صدم ابني شغال بالمستشفى، السواق الذي صدم ابني شغال عندهم بالمستشفى هو جلال، متعاملين هو جلال. والمرور المصري جلال والمصري وصاحب جلال بالنيابه صاحبه، لانه النيابه قال النيابه عليه، يقول حتى لو قال المدير النيابه عليه. انا اتوصيكم وصلكم عيالكم مع انتم خارجونا الله يخرجكم.